لكم حبايبي انه اثث بيت العراقي ووصل فيديو 25 مشترك واكثر من 25، وهسه راح اروح اثث البيت. بس قبل لا نبدي، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعلون جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. هسه انا خلنا ناخذ ال carpet، اهم شي ال carpet وزين الشغلات، المكتبة والصندوق والمشواية والصور و crafting table وهذا المطورات والسيف وذني الباب. هسه كل زين، خلنا نروح عند القرية الثانية، بس القرية الثانية كلش بعيدة، بس قريبة علي شوي. هسه لازم اركض عالسريع، هذا الجسر يوصلني على السريع لأن هو بمرتفعات وينزل ويصعد، فراح يصير سريع. شكرا على هذا الدعم الأسطوري، الدعم بالقناة full اليوم. هسه خلنا نروح للبيت، هذا البيت العراق، Iraq Iraq Iraq. اجي من هنا، خب ماكو شي شغلات عادي اكتله كش ماكو. خلنا نسد، اجيب لي باب احطها هنا عندي الباب، هذا الباب هنا وهنا. افتح الباب، لو بخلي مكتبة، 1 2 3، اي مكتبة حلوة هنا جوا الدرج، كل زين بتصير. اتصور مكتبة بس هنا حلوة. لا لا لا، هاي غلط، بس عادي تصير شكل اسطوري، يعني شلون الاسد فاتح حلقة. wow كل زين. هسه لازم اخلي crafting table. هسه خليت crafting table، ولازم اخلي صندوق هنا، صندوق، وهذا هنا خلي carpet. 1 2 3 4 5، كل زين. هنا 6 7، اجي هسه هنا صحيح. هسه هيك كل زين. خلي هنا لون ابيض. هنا وهنا وهنا. هسه كمل الطابق الاول، هسه نروح للطابق الثاني. خلي صناديق 2، وهذا مال عندنا لوحات ما خليت. أنا لازم أخلي السيف مالي الأسطوري، أنا أخلي السرير، وهنا أخلي تطويرات، يعني أقعد أطور السيف إيش قد ما أريد، وأخلي الكاربت. 1 2 3 4 5، 1 2 3. هسه هنا هم نفس الشي، كل زين. هسه لازم اخلي اللون الاسود من الكاربت. هسه كملت الكاربت، بقى شنو؟ بقت اللوحات. هنا لوحات عملاقة، لأن البيت العراقي كلش كبير، بس لوحات هنا صارن هواي. خلنا ناخذ اللوحة هاي واخذ هاي اللوحة اللي جوا. هسه هنا. واخلي هذه التطويرات، واخلي هذه هنا وهاي هنا. يلا حبايبي، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون like واشتراك وتفعلون جرس التنبيهات. كل ساعة اقول like like واشتراك اشتراك، بس ما حد جاي يخلي، قليل من الناس. اعتذر، خلي like، ما تخسر شي، خلي like. ولنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون like واشتراك وتفعلون جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد. نلتقيكم بفيديو جديد بعد سلامة.